السلام عليكم، بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. بخصوص الأسئلة اللي بتيجي، هو ينفع نشيل طبقة الورنيش ونرش مكانها طبقة ورنيش جديدة، ورنيش بس من غير لون؟ طيب، من ناحية الشكل ممكن في بعض الألوان، الأسود الغامق، الأحمر الغامق وهكذا، ولكن مش شرط برضك. ممكن كشكل يبقع ويبان ليه. اما من ناحيه الالتصاق او الادهيشن ما ينفعش. كنظام دهان سيارات عندنا ما ينفعش، الا اذا انت بقى هتجيب مواد والداتا شيت او التي دي اس بتاعتها المورد نفسه قال لك هينفع. ولكن عندنا في نظام دهان السيارات اي سيستم اشتغلنا بيه في الكلام دون يقول لك لازم يتم عمليه، لازم ده يتصنفر وياخد لون وبعد كده ورنيش. لكن تعالى نحسبها كشكل وبعد كده نحسبها كالتصاق. لو ناخد بالنا هنا كده، بص في البقعة دي، بص حتت غامقة، حتت فاتحة. بص واخد بالك؟ لو تاخد بالك معايا، بص شايف ده غامق ازاي؟ شايف ده بص فاتح ازاي؟ ده فاتح اهو، ده غامق. ايه معنى الكلام ده؟ الكلام ده معناه ان شايف طبقة الورنيش دي لو شلناها دلوقتي بالمواد، بص البقعة، شايف ده غامق فاتح. لو رشينا ورنيش ممكن بعد الورنيش تلاقي بردك اللون مبقع كده اهو، هو اسود، ممكن الامور تمشي. لكن في فضي سماوي مش عارف ايه، بالتاكيد هتلاقي البقعه دي باينه. ليه؟ هنا كان في ورنيش، شايف دي لو اتشالت دلوقتي هتلاقي لونها غامق عن دي. فمعنى البقعه دي ان في حتت ورنيش اتشالت قبل حتت، فالحتت اللي اتشالت قبل حتت بقت عرضه للشمس والحراره والغسيل والفوطه الزفره وي بقت تغير في لونها. انما هنا لسه محتفظه باللون الاساسي بتاعها. يعني احنا لو شلنا الورنيش اللي هنا دلوقتي ده، شلناه بالمواد اللي بتشيل الورنيش او باي طريقه بدون ما نجرح، هتلاقي ده لونه اصلي لسه. طب لو ادينا بقى ورنيش، هل اللمعه هنا هتبقى زي هنا؟ هتلاقي في اختلاف، خصوصا في الالوان الفضي، السماوي، الذهبي، البرونزي. الالوان دي هتلاقي فيه بقع. يعني بص لو هناخد بالنا من الشكل، بقع، بص غامق فاتح، بص غامق ازاي فاتح. فده ممكن مع الاسود الامور تمشي. ده كشكل انت اهم حاجه تمشي تبع النشره الفنيه للمنتجات. طيب بالنسبه بقى لناحيه الالتصاق، من ناحيه الالتصاق او الادهيشن، احنا عندنا في دهان السيارات العربيه دي اصلا عباره عن ايه؟ معدن. فوق المعدن في حاجه اسمها اي دي او البو. فوق الالبو في برايمر. فوق البرايمر في البيس كوت اللي هو اللون الاسود ده. بعد كده بيرشوا الورنيش اللي هو الكلير كوت. تمام كده؟ طيب احنا عندنا نفس الكلام، لما بنيجي بنرش نفس المواد دي، ولكن الالبو والبرايمر ما عندناش احنا البو، لان الالبو ده عباره عن حوض كده العربيه بتنزل فيه. بيكون المعدن بنرش حاجه اسمها وش برايمر او اتش برايمر، وبعد كده فيلر، وبعد كده اللون الاسود، وبعد كده الورنيش. واحنا بنرش بقى في الكابينه اللون الاسود ده، لازم نرش الورنيش بعديه بحوالي 10 دقايق او ربع ساعه. مفهومه؟ يعني لو احنا رشينا اللون الاسود ده النهارده وحابين نيجي ندي بكره ورنيش، ما ينفعش تدي ورنيش يقشر. امال بنعمل ايه؟ بنضطر نيجي تاني يوم نصنفر طبقه اللون دي وندي طبقه لون تاني وبعد كده ورنيش في ساعتها. طب لو صنفرنا وادينا طبقه لون وجينا اليوم اللي بعديه عايزين ندي ورنيش، برضه ما ينفعش. ليه؟ لان احنا شغالين بنظام اسمه ويت اون ويت، طري على طري، رطب على رطب. الدهانات بتترش فوق بعضها وهي طريه. انما لو خرجت من منظومه ال10 دقايق او ربع ساعه كده، المذيبات فصلت من بعضها وطارت، ومش هيحصل التصاق ما بين المواد. وده في الداتا شيت بتاعت المنتجات بتاعت دهان السيارات. يعني اي سيستم هتراجعه هتلاقي فيه الكلام ده. او انت رشينا بسكوت النهارده اهو، النور لا قدر الله قطع وعايزين نيجي بكره نرش ورنيش، لازم نرش طبقه بسكوت من نفس الماده فوق منها بدون صنفره. لكن تراجع فيها الدعم الفني بدون صنفره، نرش طبقه لون تاني وبعد كده ورنيش بعدها ب10 دقايق. لكن ادام عدى حوالي اكتر من ساعتين او 3 ساعات ما بين اللون والورنيش، الالتصاق ضعف، ما يديناش ضمان على الكلام ده. فهنا ده بقى مرشوشه، العربيه دي مرشوشه بقى لها كذا سنه،
ازاي هنيجي نشيل ده دلوقتي ونيجي نرش ورنيش على طول؟ ممكن الامور تمسك ولكن هتلاقي يعني ممكن تمسك في بعض الظروف وبعض الظروف لا، وتلاقي ايه ممكن محدش يديك عليها جارانتي او ضمان. فلازم يحصل عمليه اللي هي اللي ما بين بعضها عشان خاطر يديك الضمان على المنتجات. اما بقى انت لو جبت مواد بتشيل دون ويقول لك رش ورنيش وكده، ده موضوع تاني ممكن، لكن ما شفناهاش بصراحه. لكن ممكن يكون حد عنده نوع ورنيش مثلا يقول لك شيل دون ورش الورنيش فوق منها بدون صنفره كلام من ده ممكن، ولكن بصراحه مش. لكن احنا بنتكلم من ناحيه النظام دهان السيارات، سبيس، كابسي، سيكنز، ديبير، مش عارف البويات اللي انتوا عارفينها دي. ده الكلام اللي في بويات السيارات، يقول لك رش لون، يبقى عشان ترش ورنيش لازم بعد. لكن دي مرش بقى لها فتره، طب اجي رش ورنيش فين الالتصاق هنا؟ فين؟ مفهوم يا رجاله؟ يعني بص مثلا نيجي نرش ده ورنيش كده اهو، ممكن في لونه ده يعني حاجه زي الملمع كده، ديجريزر مطهر بيدينا عمليه اللمعه كده اهو. ممكن الامور تمشي ببعض الالوان زي الاسود، بص، ولكن مع التركيز وده يعني في زي بقعه كده مع الشكل. لو رشيت كله بشكل عام ده كده كشكل، انما التصاق قلنا الوضع ايه. اللي عنده اي اضافه او اي استفسار يسيب لاخواته في التعليقات. طبعا التعليم مثبت. اللي عنده اي حاجه او اللي حابب بقى يشوف الموضوع ده بيتعالج ازاي بنعالجه بعمليه الرش وكلام من ده هتلاقوه ان شاء الله في فيديو عملي ازاي بنتخلص من طبقه الورنيش. بس يعني اسلم حل بقى من ناحيه الرش ان نتخلص من طبقه الورنيش ونصنفر وندي طبقه لون وبعد كده ورنيش. ده هتلاقوه ان شاء الله فيديو عملي عندكم في التعليق المثبت. يا رب يكون الفيديو سهل ومفيد، ما تنسوناش في الدعاء، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.